يقولوا العين تاكل قبل الفم، في هذه الوصفة عينكم تاكل وكرشكم تستمتع. fraisier tablette بطريقة راقية وسهله، ننصحكم تسجلوا من درك الوصفه. اول حاجة نخدموا la génoise، راح نطلع البياض مع قرصة ملح وسكر فانيليا. كي يبدا يرغو نضيف السكر على ثلاث دفعات باش ندير une meringue، ونزيد الصفر واحد بواحد ونغربل الفرينه، ندخلها تاني على ثلاث دفعات برجل تاع ال batteur وغير بالعقل. درك نفرغ الخليط في ال moule تاع التابلت اللي ماشي اجباري، ممكن تستعملوا اللي متوفر عندكم كيما السابق. بحكم ال moule ديالي كبير درت deux génoises. نجوزو لل glaçage، خديت pâte à glacer البيضاء التاج من عند بالماري. بزاف يتخوفوا من البيضاء ويقولوا تخسر لنا وما تجيناش lisse. اول حاجة لازم تقطعوها بزاف رقيق باش تذوب لكم كامل في وقت واحد وما تستحرقش. اما الكاسرونه ما لازمش تلامس الماء اللي يكون تحتها، راح ندوبوها على بخار الماء، ما نضيفوا لها والو. نفرغ في ال moule، وهنا ال glaçage باش ما يكونش يابس تكون la couche خشينه لازم نديروها رقيقه. ندير une couche الاولى ونديرها رقيقه، وغير تحكم روحها راح نزيد لها une deuxième couche اللي تكون تاني رقيقه غير بال pinceau كيما راكم تشوفوا. دوك نديرو le montage، نحط le biscuit الاولاني تاعي نشربو مليح بال sirop و la crème سهلتها عليا، درتها chantilly mascarpone و coulis de fraises مع quelques morceaux تاع la fraise، وزدت حطيت le deuxième biscuit اللي كنت شربته. 2 سوايع في الفريجيدار وشوفوا لي هذا الجمال، بنين خفيف ما يقهمش، لازم تجربوه. سلام.